السلام عليكم ورحمة الله. إن شاء الله فيديو جديد هنتعرف فيه مع بعض على أفضل طريقة يدويا لعمل ريستارت الكمبيوتر السيارة ومسح أكواد الأعطال من على الكمبيوتر، لأن في فرق بين مسح الأكواد من على الكمبيوتر وبين برمجة الكمبيوتر وبين تعريف الكمبيوتر، وفي ناس كتير بيختلط عليهم الأمر ده، وهنعرف أهم الأسباب اللي تخلي الكمبيوتر يتلف منك وإزاي تحافظ عليه، وهعرفك إزاي تتجنب ظهور لمبة فحص المحرك بعطل وهمي، وهقولك على بعض النصائح المهمة، فتابع معنا الفيديو للآخر بإذن الله تستفيد بكل كلمة هنقولها. بس في البداية لو أنت مهتم بعالم السيارات فإن شاء الله تشترك معنا في القناة، لأنك هتلاقي كل ما يخص عالم السيارات من إصلاح وصيانات وأفكار وحلول موجودة في القناة، ولايك للفيديو لو عجبك وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. مبدئيا لو في حد ما عندوش فكرة عن كمبيوتر السيارة فباختصار كده هناخد عنه فكرة سريعة. في ناس بتسميه كارتة أو كنترول أو كمبيوتر. كل السيارات الحديثة موجود فيها كمبيوتر علشان ينظم كل حاجة بيعملها المحرك ويتحكم في ضبط استهلاك الوقود، وبالتالي يقلل من الانبعاثات الكربونية. أقل سيارة النهاردة موجود فيها أكتر من كمبيوتر للتحكم في أنظمة السيارة، وكل ما السيارة إمكانياتها بتزيد عدد الكمبيوترات اللي موجودة فيها بيزيد، واللي بتوصل في بعض السيارات لحاجة و20 كمبيوتر. الكمبيوترات دي كلها بيتحكم فيها كمبيوتر رئيسي، وده العقل المدبر لكل الكمبيوترات والأجهزة اللي موجودة في السيارة، وده الكمبيوتر الأساسي، ومن غيره السيارة مش هتشتغل. لكن لو حصل أي عطل في باقي الأنظمة الموجودة في السيارة زي كمبيوتر الزجاج أو كمبيوتر ABS أو كمبيوتر الدركسيون مثلا، فهتلاقي لمبة الدركسيون نورت في التابلو علشان تنبهك إن في عطل موجود في الدركسيون، لكن في نفس الوقت السيارة هتشتغل عادي وهتتحرك بيها بدون مشاكل طالما الكمبيوتر الرئيسي شغال وسليم ومفهوش مشاكل. برمجة الكمبيوتر هي عبارة عن عملية مسح لكل البيانات الموجودة وإعادة كتابتها مرة تانية على الكمبيوتر. أما تعريف الكمبيوتر فده لو في قطعة جديدة ركبتها في السيارة أو أي شيء نظفته زي بوابة الهواء مثلا، فبتحتاج تعرفه على الكمبيوتر. وسواء برمجة الكمبيوتر أو التعريف فده بيتم عن طريق التواصل مع شركة المصنعة. أما بالنسبة لمسح الكود أو ريستارت فده أنت اللي بتعمله بنفسك يدويا بكل سهولة، وده اللي هنتكلم عنه هنعمله مع بعض. طيب إيه الأسباب اللي تخلينا نعمل ريستارت الكمبيوتر؟ الكمبيوتر الرئيسي اللي اتكلمنا عنه من شوية بيخزن قراءات الحساسات وبيخزن طريقتك في القيادة. لو غيرت أي قطعة أو أي حساس بيخزن كل حاجة بتعملها، وبناء عليه بيديك أفضل أداء للسيارة. أول سبب يخليك تعمل ريستارت للكمبيوتر، لو حصل معاك أي عطل في المنظومة أو في أي حساس فالكمبيوتر هيكتشف العطل ده وهينبهك عن طريق التشيك انجن أو لمبة فحص المحرك اللي بتظهر باللون الأصفر. اللمبة دي كمان ممكن تنور معاك بسبب عطل وهمي، لو مثلا فولت بنزين مش كويس أو غير الموصى بيه، أو كنت بتعمل صيانة وفكيت فيشة أو أي حساس بقصد أو بدون قصد، فطبيعي الكمبيوتر هيسجل إن في عطل واللمبة الصفراء هتنور معاك. فده أول سبب يخليك تعمل ريستارت الكنترول وتمسح أكواد العطل من عليه علشان تتأكد إذا كان العطل ده حقيقي ولا وهمي. بعد ما تمسح كود العطل لو اللمبة نورت تاني يبقى كده في عطل حقيقي موجود، وهنا هتحتاج إنك تحط السيارة على جهاز كشف أعطال أو جهاز كمبيوتر علشان يعرفك القطعة اللي فيها العطل وتستبدلها. لو مش معاك الجهاز ده فهتلاقيه عند أي ميكانيكي أو كهربائي سيارات أو في أي مركز صيانة، وسعر الكشف بتاعه بسيط جدا. السبب التاني اللي يخليك تعمل ريستارت الكنترول، لو لاحظت أي تهنيج أو أي مشكلة أو أي ملاحظات في سيارتك، استهلاك البنزين عالي، المساحات بتشتغل لوحدها، الكاسيت مش بيفصل، أي حاجة مش مظبوطة في السيارة، فقبل ما تفكر تصلح حاجة في الأول اعمل ريستارت أو إعادة ضبط زي ما بتعمل في الهاتف الشخصي بتاعك علشان يرجع يشتغل معاك مظبوط. طيب لو مفيش أي أكواد عطل أو مفيش مشاكل أو تهنيج أو أي ملاحظات في السيارة، هل ممكن أعمل ريستارت الكنترول حتى لو مفيش مشاكل في العربية؟ ممكن تعمل كده كل سنة ونص أو سنتين، بس ده مش أساسي يعني، ولكن لا بأس، خصوصا إن مفيش أي ضرر إنك تعمل ريستارت الكمبيوتر. هنبدأ بشكل عملي نعمل مسح للكود أو نعمل ريستارت الكمبيوتر، وهقول لك في آخر الفيديو إزاي تتجنب إن لمبة فحص المحرك تظهر معاك لو بتعمل صيانة أو بتغير أي قطعة في السيارة علشان ما يظهرش معاك عطل وهمي. طبعا في أكتر من طريقة شفتهم تعمل بيهم ريستارت الكمبيوتر. في ناس بتفصل طرف واحد للبطارية، في اللي بيفصل طرفين، في اللي بيفصل الفيوز العمومي أو فيوز الكمبيوتر اللي موجود في علبة الفيوزات الخارجية اللي جنب البطارية. في أكتر من طريقة موجودة، ولكن بالبحث وبسؤال أكتر من فني متخصص هنعمل أفضل طريقة وصلت لها بإذن الله.
والطريقة دي تنفع لأي سيارة. أول حاجة هنعملها هنفصل أي حاجة شغالة في العربية، الكاسيت، التكييف، الشاحن، أي حاجة هتفصلها. وهتشيل المفتاح من العربية خالص. هنحتاج مفتاح رقم 10، وهنبدأ نفك أطراف سلك البطارية، وهنبدأ نوصل طرفين السلك ببعض، وده في حالة إن الطرفين طولهم يسمح إنهم يتوصلوا ببعض. لكن لو السلك قصير زي اللي قدامنا كده فمش هتعرف توصلهم ببعض، فبتجيب أي وصلة طويلة موجودة عندك بإذن الله هتأدي الغرض. وهنبدأ نوصلهم ببعض بالطريقة دي كده، وتحاول على قد ما تقدر تبعد التوصيلة دي والأسلاك عن أطراف البطارية علشان ما يحصلش قفلة تعمل لك مشاكل. وللأمان أكتر ممكن تحط أي عازل، لو قطعة قماش مثلا تحطها على أقطاب البطارية كزيادة أمان لحد ما تخلص. هتسيب الوضع ده على كده، وهتدخل جوه العربية وهتحط المفتاح وهتشغل كونتاك، اللي هي أول تكة للمفتاح اللي بتخلي نور التابلو يشتغل معاك. وطبعا مفيش أي نور هيشتغل ولا حاجة لأننا فاصلين البطارية، بس احنا عملنا كده علشان لو في أي وحدة في السيارة مخزنة كهرباء يحصل لها تفريغ. بسيب الوضع ده كده مثلا لمدة 5 دقايق، وبعد كده بنفصل المفتاح وبنشيله، وبنرجع نفك التوصيلة اللي عملناها، وبنرجع نركب أسلاك البطارية تاني. وهنبدأ بالطرف الموجب الأول، وتتأكد إن القطاش بتاع السلك اللي في إيدي ده يكون متثبت بإحكام على أقطاب البطارية. والتركيبات الكهربائية عامة لازم تكون متوصلة بإحكام. بعد ما نربط كويس هندخل جوه العربية وهنحط المفتاح وهنشغل كونتاك اللي هي أول تكة للمفتاح، وهننتظر حوالي 10 ثواني، وهنفصل وهننتظر حوالي 10 ثواني. هنكرر الموضوع ده 3 مرات. هنشغل أول تكة وننتظر 10 ثواني، ونفصل وننتظر 10 ثواني. هنشغل أول تكة وننتظر 10 ثواني بالتقريب، يعني مش لازم 10 ثواني بالظبط. وفي المرة الثالثة هنشغل المحرك. بعد ما تشغل المحرك هتلاحظ إن العدادات المؤقتة كلها اتصفرت، معدل الاستهلاك والساعة وعدد الرحلات، وهيبتدي الكمبيوتر ياخد قراءات جديدة ويبدأ يحسن معاك الأداء. ولمبة فحص المحرك بإذن الله هتفصل معاك. لو ما فصلتش معاك اصبر عليها شوية مع المشي بالعربية، إن شاء الله هتفصل. لو اشتغلت معاك تاني يبقى كده في عطل حقيقي موجود، وهتعمل زي ما وضحنا في بداية الفيديو وتحطها على جهاز كشف أعطال. وعلشان تتجنب إن لمبة الفحص تنور معاك بعطل وهمي، لما تيجي تعمل أي صيانة في السيارة وتغير أي قطعة أو أي حساس، خصوصا لو عملت الصيانة دي بنفسك، افصل أي طرف للبطارية، الموجب أو السالب أو الاتنين، قبل ما تعمل صيانة أو تفك فيشة أو تغير أو تنظف أي حاجة، علشان الكمبيوتر ما يسجلش أي أعطال وهمية. وبعد ما تخلص صيانة ارجع وصل البطارية تاني. أهم سبب يخلي الكمبيوتر أو أي قطعة إلكترونية تبوظ أو تتلف منك الرطوبة أو المية اللي بتيجي على الكمبيوتر، سواء بسبب الأمطار وفي الأغلب بسبب غسيل السيارة العشوائي. فعلشان سعره مكلف لازم تعرف مكانه فين في سيارتك، وتخلي بالك سواء بتغسل بنفسك أو في مغسلة، نبه على العامل اللي في المغسلة لأنه ما يعرفش الكمبيوتر بتاعك فين، وده سواء للكمبيوتر الرئيسي أو أي كمبيوتر تاني، أو زراير التحكم في الزجاج أو أي حاجة إلكترونية. ابعد عنها المية هتبقى شغالة معاك مظبوط بإذن الله. لو أنت لسه مبتدئ في عالم السيارات، هسيب لك في أول تعليق وفي صندوق الوصف شوية فيديوهات مهمة، شوفها بإذن الله تستفيد منها. أتمنى أكون وصلت معلومة. لو الفيديو عجبك لايك للفيديو واشتراك في القناة، وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، واعمل مشاركة عشان غيرك يستفيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.